سيادنا السلام الله عليكم. شوف اليوم فيلا ماشي في اي بلاصة، حنا اليوم حدا الغابة ديال الحوزيه في ازمور. فيلا كتشوف الغابة نيشان، الطبيعة، الاكسجين، داكشي pure. تفضلوا معايا نوريكم هاد الفيلا هادي. اذا بالنسبة للفيلا فيها 333 متر مربع في البقعة، مبنية فيها 140 في 140 في 167. عندكم parking ولا الكراج ديالكم داخل حتى لتحت. نجيب واحد الدورة خفيفة ظريفة على الجريدة باش ناخذ فكرة ونشوفوا هاد الفيلا هادي. اذا بالنسبة للثمن ديال الفيلا هو 240 مليون قابله للنقاش. صراحة الثمن ديالها راه جد مناسب. بعدا برا عندكم هنايا l'installation ديال الغاز طالع حتى للسطح، انا ماشي حتى للسطح عفوا، ولكن حتى الطابق الاخير باش نوريكم l'installation ديال الغاز ديال الكوزينة، هي ديال ال chauffe-eau، كلشي des encastrés. يعني تفضلوا معايا نوريكم هاد الفيلا، هاد المشيش هذا تبارك الله ما شاء الله. نكملوا الجولة ديالنا. اذا الاخوان كما قلت لكم الموقع ديالها في مدينة ازمور وبالضبط حدا الغابة. هاد lotissement هادي راها واعرة، كلها كتشوف الغابة. اذا كنفتتحوا الجولة ديالنا بهاد الصالون الكبير في الدخلة تبارك الله ما شاء الله. عندنا هنايا واحد séjour، نقدروا نقولوا salon européen مفتوح على الجرده، هذا الزاج تبارك الله ما شاء الله. عندكم هنايا l'accès للدروج الفوق. هنا سيدنا عندنا une salle de bain. غنحاول ما نوريكمش كلشي، ما نركزش على كلشي باش من بعد نتوما تجيو تكتشفوا هادشي في الواقع، تجيو تدخلوا تشوفوا هادشي في عين المكان. هنا l'accès للدروج، هنا عندكم un séjour تحت الدروج. صراحة l'espace تستاهل مزيان. اذا هنايا عندنا واحد la chambre اللي vue sur الجردة نيشان، كتشوف الجردة نيشان. وهنايا عندنا الصالون اللي قبالة الكوزينة. بالنسبة للفيلا بغات تباع لظروف الانتقال، فهادشي علاش الثمن ديالها ثمن جد جد مناسب. راه تقريبا نجي تحسب راه باش تقامت باش غادي تباع، يعني الفيلا باش تقامت كاملة راه هي باش غتاخذها، او لا قل تقريبا نجي تحسبها شديتي ورقة ستيلو راه اقل، فهمتوني؟ اذا الفيلا غتباع لظروف الانتقال خارج البلاد، ظروف عمل جاتو خارج البلاد، فهادشي كان هو السبب. حيت كاين الناس اللي كينتقدوا كيقول لك الثمن رخيص حيت نتوما فيها شي مشكل، فيها. فانا قلت لكم دابا اللي كاين. اذا سيادنا عندنا واحد الصالون كبير كبير تبارك الله ما شاء الله. شوف راه شتي راه كبير عنده هنا البالكون ديالو. وهنا سيادنا عندكم l'accès فين كنا في الدخلة هنايا. فيلا غزاله غزاله ما شاء الله. هنايا عندكم جوج ديال الغرف، وهنا الغرفة الثالثة. يعني دابا حاليا وصلنا 4 الغرف اللي وصلنا ليهم، شفنا وحده لتحت وثلاثة الفوق. وبطبيعة الحال عندنا الحمام ديالها اللي هو هذا، حمام تبارك الله simple وعالي وانيق. اذا نكتشفوا الفوق ديال هاد الفيلا، شوفوا هنا كيفاش جا محلول، طلع حتى الفوق. الفوق راه خلى ليه الزاج باش تدخل الضو حتى لتحت. نكملوا الجولة ديالنا. المساحة كما قلت لكم البقعة فيها 333 متر مربع، وبالنسبة للمساحه اللي مبنية 140 في السفليه و140 في الوسطانيه و167 في الفوقية. هنا عندنا غرفة، هنا عندنا الصالون في الطابق العلوي كاع، وهنا عندنا غرفة اللي مديوره على شكل بيرو. هنايا عندنا جوج ديال الغرف نسبقوا اليمنية، هذه واقيلا je pense مسدودة. شوفوا هذه. اذا بحال شحال وصلنا من الغرفة، وصلنا ل 7 الغرف ولا 6، نتوما حاسبين معايا ولا لا؟ عاد هنايا عندنا غرفة، هذا مطبخ. باقي ما كاملش. هادشي علاش قلت لكم الغاز طالع حتى الفوق. وهنايا بطبيعة الحال عندنا salle de bain. اخوان كنزل في الفيديو باش نوريكم الفيلا وتاخذوا فكرة خفيفة ظريفة. الناس اللي مهتمة غتواصل معايا وغادي تشوف هادشي في عين المكان. اذا هذا suite parentale بال balcon ديالو، يعني normalement راه dressing باقي ما كملش ما دارش، ولا يعني salle de bain. غنحاول نخرجكم برا كذلك باش تجيبوا واحد tour باش تشوفوا على برا كيفاش داير الفيلا من برا، ك architecture، ك design extérieur، باش تشوفوا ال design ديالها برا. وهنايا عندكم سيادنا dressing اللي كيتحل coulisse، هذا dressing اخر. وهنا la vue ديالها على هنايا، la vue ديالها نيشان على الغابة كما كتلاحظ معايا، الغابة ديال الحوزيه كما كتلاحظ معايا. هنا الناس كيترينيو والناس كيجريو. البالكون راه جا على شكل L كما كتلاحظوا معايا، البالكون جا على شكل L. وهنايا عندنا دخله اخرى، هادشي اللي كاين الاخوان. نتمنى من الله تنال الاعجاب ديالكم والله يسر الامور. الثمن ديالها كما قلت لكم في الاول هو 240 مليون، قابل للنقاش نوعا ما. راه شوف، راه فيلا غزاله ما شاء الله، ما فيها ما يتعاب، كلشي فيها بلاصتو. واحسن حاجة مهمة عجبتني بزاف راه هي الموقع، راه حدا الغابة، راه شي فيلا حدا الغابة، الناس كيترينيو الصباح هنايا. انا هنايا كنت قبيلة كندس من هنايا، عرفتي الناس كيترينيو والناس غاديين جايين كيترينيو. عجبني هنايا الموقع الصراحة. يعني شنو كاين، نخلي لكم الرقم باش تواصلوا معايا الناس اللي مهتمة، تواصلوا معايا، غنعطيكم النمر ديال صاحب الفيلا وجيو شوفوها في عين المكان نتوما، ديروا معاه موعد وجيو شوفوها. الله يسر لكم الامور، تبارك الله عليكم.